أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون الله. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله
سبحان الله سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون صدق الله مولانا